جاهزة ودرجة اولى هم. هاي احسن نوعية بالسوق. مثل ما اتفقنا جهاد. اي تمام، بس اول شيء خلينا نشوف البضاعة. واحنا نشوف الفلوس. بضاعة درجة أولى، أحسن نوعية بالسوق. أي بضاعة زينة. يلا ثمان الله. رتبوا البضاعة بالسيارة. تمام أستاذ. استاذ جهاد، استاذ جهاد، شاهين مال الجنطة رمل. لك شنو هاي؟ رمل استاذ، رمل. انا ايش اسوي بيه؟ حضر قبرك شاهين. انا مو جهاد لا ما افجر راسك. يا نذل، انا علمك. اي بدله العاد، الله يلعن هالحظ. هو هذا شغل هذا؟ استاذ رجعوا. هسه شو راح نسوي استاذ؟ شو نسوي يعني؟ نلعب؟ ننهزم طبعا. انتم حموني. جيب الجنطة. اصعد يلا. مرحبا عيني، بحر إلى نوارس وأنا عارف أبو الكوارث. وين رايحين؟ عوفنا هسه نوارس ما اعرف شنو، عاصفة ورانا، دوس على البنزين. على كيفك يابا، أول وتالي نوصل، صار يعني؟ أخويا أنت دوس وما عليك. افتهمنا خالي، أنت بس للشمر وإحنا نوصل. انطيني هاي الجنطة، شو انطيني؟ وثول. اوه، شو هالفلوس هاي؟ اذا وقعت منك شده منا منا. ليش شيلها عود انا اشيلك اياها. سوق السيارة شبيك، سوق شبيك مش مثل السلحفات، سوق على السريع. اخوي ليش مستعجلين في العجلة الندامة يا اخي؟ هسه اذا اني افترض رحت سريع، ها، وفتت بالجسر وبعدين فتنا بالبحر، ها، بعدين من يفيدك؟ ها؟ قل لي من يفيدك؟ تصير سبونج بوب. انت الظاهر جايز من روحك، مو حباب؟ انت تؤمر امر شحمايه قلبي، انت قول وانا انفذ. شنو؟ لك غبي، دوس على البنزين، دوس. اي صار. ها وقعت الجنطة، هاي شلون حظ عندي اني؟ يلا خلينا نخلص من ذولا ونرجع بعدين ناخذها، تمام؟ ضاعت الدنيا، جنطة مليانة فلوس، وقعت وحتى ما اهتموا لها. ايش قد عجيبين ذولا؟ احنا لو نشتغل كل حياتنا ما نقدر نشوف هالقد فلوس. طبونا والله. شو هالورطة يا ربي؟ شو الحظ هذا؟ تبا، ماذا يحصل هنا؟ يا له من فيلم جميل، يا إلهي، شلون فيلم إلا بشدة بعرضي يخبل. ننزع السترة، ناقصنا بس حد، خليني أكرز شوية. لهالدرجة؟ كلكم متوا؟ لعد شنو خلص الفيلم هنا؟ شنو هاي؟ لا ايش هالفيلم السخيف؟ كلهم ماتوا. انتوا ايش عندكم هنا؟ ها؟ لا يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم، صدق الله العظيم. وانت ايش عندك جوا السيارة؟ جاي تلعب خطة هنا؟ عارف تسمعني؟ المكتب يحكي وياك. عارف جاوب. إذا تسمعني وينك انت ابني؟ عارف ابو الكوارث، اسمعكم. حول. عارف صار لنا ساعتين النادي عليك، وينك انت؟ ليش ما تجاوب؟ عمو والله فاتك، شفت فيلم الا وشده، حرب العالمية الثانية ما تلحقه، والله العظيم فاتك عمو، تمنيتك وياي. لك ابني انت جدد خربط، لك شكو صار يا فيلم؟ ايش بيك سكران؟ لا عمو انا ما احب الشرب، بس هنا الوضع مخربط شوية، جماعة مال عصابة ما ادري شنو تعاركوا وكلهم ماتوا، بس انا بقيت. لك انت وينك هسه؟ اشو؟ انطيني العنوان هسه جاي.